جدة، جدة، اجيتك بطلب بس لا ترديني. قول، احكي، انت ما وراك غير الطلايب. جدة، لا طلايب ولا شي، لا تخافين، اريدك بمسعى خير. يا خير يجي من وراك. انت بس سمعيني للاخر. قول يلا قول، كلي اذان صاغية. اريدك تخطبيلي. اخطب لك؟ هيا ام حظ مصخم تريدك. وحدة جدة، وحدة احبنها موت. ما تموت وتخلصني. حب عذري جدة، الليل كله ما انامه، موبايلي اشحنه 3 مرات وما يخلص حكينا. لازم تحشون بلي وادم. لا يا وادم، نسولف بالحب. عمت عين البامية يسولف بالحب، انت شايف وجهك بالمراية؟ وش بي وجهي؟ اصلا حبيبتي تقول انت اجمل شاب بالعالم. شاب لو منطفي. جدة لا تحششين علي، هسه ايش قلتي؟ تروحين تخطبيها الي؟ اولا لازم اشوفها وافحصها زين. قابل راح اشتري سيارة جدة حتى تفحصينها. ثانيا ما لي غرض بالفلوس، فلوس المهر وفلوس العريس ما لي غرض بيهن، ولا ادفع لك اي شيء. ما عليك جدة، ما عليك، انا عندي كم فليس ضامهن من العمالة. وش قد عندك؟ خير جدة خير، يكفي ويزيد. ولك حنيش كل شي يطلع منك. ربات ايدك جدة، وعليه من اطلع غير عليك جدة حبيبتي. بوليشك ولواقتك ما تعبر علي، امشينا نخطب لك، يلا امشينا. شوف حجي، بدون لف ودوران، احنا اجينا نخطب بيتكم الابن حنيش، وحتى لا تسألوني منو حنيش، اقول لكم هو ابن ابني، ما عنده اي شي، ايد ورا وايد قدام، يحب الطيور مالته اكثر مما يحبني. هو صحيح خوش ولد، بس من يكبسل يصير عفريت. هاي شنو جدة؟ شنو هاي؟ اسكت ولك، خليني أكمل سيرتك الشخصية وأبشركم، إيده خفيفة، وين ما حط مفتاح ديلابي يلقاه ويفرهد فلوسي، ومن ما يلقى فلوس يروح يبيع الطباخة لو الغسالة، ومرات كافي جدة، كافي كافي يا جماعة، أنا أعتذر، هاي جدتي أنا متنازل عنها، خلوها عندكم وأنا طالع. شخبوطة.